السلام عليكم، اهلا وسهلا حبيبات القلب. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويرقاكم هذا الفيديو نتوما في اتم الصحة والعافيه، فرحانات سعيدات ناشطات ماشطات هانيين مهنيين صحيحه الامور الحمد لله. نتمنى تكونوا بصحة جيدة نتوما وعائلاتكم وليداتكم واللي عزيز عليكم، الله يخطيكم. نلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافيه. كنتمنى لكم الرزق والتيسير وطول العمر ليكم ولوالديكم ووليداتكم ولاهلكم اللي توفاو لوالديه الله يرحمهم ويعطيهم الجنة، واللي والديه مازالين حيين الله يمتعهم بالصحة والعافية ويمتعكم برضاهم، رضا الله رضا الوالدين. الله يستغنى تحت الارض وفوق الارض ويوم العرض. احبكم في الله. نهار جديد وفيديو جديد، ومرحبا بكم من جديد على قناتكم سلطنة النساء. الله ييسر لينا وييسر ليكم وييسر جميع الامة الاسلامية. الله يبارك لي ويبارك لكم في رزقكم في صحتكم في وقتكم. الا كنت اختي حبه كتشوفيني في الصباح كنقول لك صباح النور والتيسير والرزق على احلى واغلى متبعات خواتاتي وصحاباتي الغاليات على قلبي. هنا يخطيكم، الله يعطيك ويعطيني من خيره ويبعد عليا وعليك شر خلقه يا رب العالمين. حماق عليكم الكبيدات. نبداو فيديو ديالنا كالعادة والصلاة والسلام على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله كاقتراح وصفه سهلة مهله بلا عادة بلا تماره، نوغيت الدجاج على حقه وطريقه ما تشبعوش منه، والاهم اقتصاديين. يا اختي مكونات متوفرة في كل بيت. بسم على بركة الله. مع المقادير عندي هنا كفته ديال الدجاج، يعني صدر ديال الدجاج البنات اللي طحنتو كفته، كتبقى الكمية على حسب عدد الافراد، وغير بقليل من الكفتة ديال الدجاج غتخرجي احسن واسهل طريقه باش توجدي نوغيت الدجاج. عندي هنا الدقيق ابيض force. عندي هنا بالنسبة انا ما استعملتش chapelure، انا استعملت رقائق الذرة اللي طحنتهم. عندي هنا جوج البيضات، عندي صلصه حارة غناخذ شوية منها، عندي معلقه كبيرة ديال النشا الذرة اي المايزينا. بالنسبة للتوابل عندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم، بودره ديال الثوم، عندي هنا شوية تحميره يعني فلفله حمراء، وعندي شوية سكينجبير اي الزنجبيل، والملح حسب الذوق، وعندي هنايا الابزار اي الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة الموطارد. شاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير وفرجه ممتعة. اذا البنات بالنسبة للكفته ديال الدجاج غنضيف لها التوابل، كناخذ الخرقوم البنات وسكينجبير والابزار تحميره، ملح، وغنضيف البنات البودره ديال الثوم، كنضيف الموطارد، غنضيف دابا البنات الصلصه الحارة، حتى شوية، وغنمزج هاد العناصر مع بعضياتها حتى تشرب لي هاد الكفتة هاد العطريه. كنصح المبتدئات يتبعوا هاد المراحل دقه دقه، اكيد غتنجحكم من اول تجربه. غيوليو هاد ال nuggets ديال الدجاج هما اللي معتمدين عندك. ولا كنت اختي اول مرة كتشوفي قناتي، كنقول لك مرحبا بك، تنوريني وتشرفيني. نتوما تاج على راسي، نتوما ديما فوق راسي. هكذا هاد نوغيت الدجاج يعني كوجبه ترافقيها مع شي سلطه، تعطيها لوليداتك ياكلوها معاهم مدرسه. سهلة ماهله. كنصح المبتدئات يتبعوا هاد المراحل دقه دقه، اكيد غتنجحكم من اول تجربه، غتولي هي اللي معتمدة عندك. نمشي العناصر مع بعضياتها. غنضيف دابا البنات معلقه ديال النشا ونمشي العناصر مع بعضياتها. بعد ما جمعتها البنات غادي نشكل هكذا كريسات الحجم اللي كتفضلوا نتوما والشكل اللي كتحبوا. غنشكل انا كريسات هكذا على شكل دوائر. البنات من بعد ما قرص الكمية اللي عندي ديال الكفتة ديال الدجاج غندخلها للثلاجه لمدة ساعة. ما تمشي ولاين، نتوما معايا وانا معكم هكا ديما حبه القلب. ولا كنتي وصلتي معايا حتى دابا كنتي مازال ما اشتركتي في قناتي، كنقول لك اشتركي فيها، قناتي سطانت النساء، وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. بالنسبة انا درتهم هنا على شكل دوائر، يمكن لكم تشكلوهم اي شكل كتفضلوا والحجم اللي كتفضلوا. البنات من بعد ما خرجتهم من الثلاجة لمدة ساعة، غنفقس هاد جوج بيضات. بعد ما فقست جوج بيضات البنات غادي نمزجهم مع بعضياتهم. اذا كناخذ النيوغيت ديالي كندوزها في الطحين. كيف قلت لكم البنات كندوزها هكذا في الدقيق، نتوما والشكل اللي كتفضلوا، مثلث، دوائر. دابا غندوزها البنات في البيض. دابا غندوزها البنات في رقائق ديال الذرة. دابا البنات غندوزها في رقائق ديال الذرة. كيجيو مقرمشين. كنديرها البنات في التبصيل، غنصمها هكذا حتى نكمل الكمية اللي عندي بنفس الطريقة. البنات بعد ما كملت الكمية اللي عندي غندخلو دابا للفران. خليكم معنا باش تشوفوا الشكل النهائي الاروع والذ نوغيت الدجاج، ما تشبعوش منه. البنات ها هو الشكل النهائي ديال نوغيت الدجاج بعد ما خرجتهم من الفران، كيجيو مقرمشين ما تشبعوش منهم، واللي ذاقوا عندك كيقول لك عطيني وصفه. بالصحة والراحة. تفضلوا معنا كبيدات، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هكذا كندوزوهم بالكيتشاب، اكيد غيحماقوا عليها وليداتكم، ساهله ماهله. الا كنتي حبيبتي وصلتي معايا حتى دابا كنتي مازال ما اشتركتي في قناتي، كنقول لك اشتركي فيها، قناتي سطانت النساء، وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. لايكات لايكات، بغيت هذا الفيديو يجيب اكبر عدد من اللايكات، بارطاجيو الفيديو مع الاهل الاحباب الاصدقاء، هكذا تعمل فائدة. مع السلامة، ما سخيتش بكم، وصلت معكم نهاية الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، راكم ديما في القلب احباب القلب. خليتكم لهنا وراحة البال، الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.